لحقنا الى التحدي. يا يما. سمعنا صوتك. يا يما. يا سلام، سمعنا صوتك. شكون راح يكون معنا الان هو اللي راح يسمعنا صوتك، لانكم ربحتوا في عندكم علامة كاملة، بصح لازم التحدي عاقل. انا انت يسمعنا la voix تاعك. تفضل. I like the way that you keep me coming. That got you so good, you have me running. عاقل خويا، سمعنا صوتك. الان راح تشوف معنا الاغنية وتعاودها، يعني الاغنية تاع الشاب بلال الصديق تاعنا وحبيبنا ونموتوا عليه. شكراً. يلا تفضل. تعلم تحمد ربي شكون ضامن روحو غدا، ما تحسب ما تهضر في ناس، بدا بروحك بعدا، كي صاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. تعلم تحمد ربي شكون ضامن روحو غدا، ما تحسب ما تهضر في ناس، بدا بروحك بعدا، كي صاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. صاحبي شاولا هذا وشاولا هذا، اللي خنطيقو يا خويا ضربناها برقدة. صاحبي شاولا هذا وشاولا هذا، اللي خنطيقو يا خويا ضربناها برقدة. اللي نتعلمو يا خويا ونخمو في غدا، صاحبي شاولا هذا. شاول الارواح، قال له كملت عن بالو سمعها. الان راح تشوف معنا الكلمات وتعاود بصوتك. oui. واعطونا من صوتك نسمعوه باغنية بشاب بلال اللي نحيوه ونقول له bien ان شاء الله sûr. تكون معنا. يلا إن شاء تفضل. الله. هم الكلمات موجودين. يلا القوة رجال، تصفيقه حارة على عاقل صغير. تعلم تحمد ربي شكون ضم روحك غدا، ما تحسد ما تهضر في ناس، بدا روحك بعدا، كي تصاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. تعلم روحك شكون ضامن روحك غدا، ما تحسد ما تهضر في ناس، بدا روحك بعدا، كي تصاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. حسن يا حسن شوالا هذا شوالا هذا. اللي تطبيقو يا خويا ضربناها برقدة. يا صاحبي شوالا هذا شوالا هذا، اللي تطبيقو يا خويا ضربناها برقدة. اللي تتعلمو يا خويا ونخمو في الغدا، يا صاحبي شوالا هذا. لازم نديرو العبسه تاع تحية كبيرة لعقل صغير. ماذا بينا تعاودوا تخلوا شوية شواله هذا، عجبتني شواله هذا. يلا les gens تاعنا، يلا طلق لنا شواله. هيا هيا كاع، هيا كاع. تعلم تحمد ربي شكون ضامن روحو غدا، ما تحسب ما تهضر في ناس، بدا بروحك بعدا، كي صاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. تعلم تحمد ربي شكون ضامن روحو غدا، ما تحسب ما تهضر في ناس، بدا بروحك بعدا، كي صاحب واحد في الفرح صاحبو في الشدة. صاحبي شاولا هذا وشاولا هذا، اللي خنطيقو يا خويا ضربناها برقدة. صاحبي شاولا.